Dear ladies and gentlemen, now today is the first house that we visit on behalf of the people in the UK. Now, alhamdulillah, we arrived the house of Shaban Slim, owner of the bookshop that has been damaged through the 11 days of war in the Gaza Strip a few days ago. بس تحكي لنا عن تعرف عن حالك وإيش صار معك في وقت الحرب، ولما سمعت الخبر كيف كان شعورك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا شعبان سليم صاحب مكتبة إقرأ. أنا في تاريخ 18/5 تعرضت المكتبة لقصف الساعة 6:10 صباحا. أنا رحت على المكان وكان صدمة كبيرة يعني، لأنه كان المكان كله مدمر، ما فيش منه أي شغلة إلا كتب بسيطة يعني ممزعة وحاجات بسيطة يعني ما ممكن الواحد يستفيد منها في شغلة. بس يعني بعدها خلص أنا طبعا فقدت شغلي وفقدت عملي ومصدر رزقي وقاعد حاليا. احكي لنا بعد الحرب شو قررت، شو بدك تعمل؟ والله يعني لسه أنا ما قررتش، لكن إن شاء الله بدي أحاول يعني أرجع من أول وجديد وأبني المكتبة وأرجع لشغلي يعني اللي كان قبل الحرب إن شاء الله رب العالمين. إن شاء الله. تمام. طيب، في إخوة من بريطانيا صراحة هم شاهدوا الفيديو اللي كان في مقابلة بوقت الحرب، وبيقدموا لك هذا الشيك من بريطانيا من الأخت إقبال وارثي والأخ محمد وارثي، قيمته $1000. هذا إن شاء الله هي بسيطة قدام الكتب اللي خسرتها، لكن إن شاء الله حتكون بداية إنه تنهض تاني وتفتح مكتبة كمان وتوزع كتب وتخدم الفئة الطلابية وتخدم قطاع غزة إن شاء الله. فرسالتك اللي بدك توجهها للإخوة في بريطانيا، الأخ محمد وارثي والأخت إقبال وارثي. بحب أشكر الأستاذ محمد وارثي والأخت إقبال وارثي على الدعم اللي بعثوا لي إياه. أكيد يعني إن شاء الله بمجهوداتهم بعزيمتهم إن شاء الله وعزيمتنا إن شاء الله راح نرجع ونكمل زي ما كنا وأحسن إن شاء الله رب العالمين. أكيد شكر كبير لهم لكل اللي حاولوا يوصلوا لي وحاولوا يساعدوني، والحمد لله يعني على كل حال الحمد لله رب العالمين.